يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم من المطبخ الهندي بتر تشيكن، عملته مع خبز النان اللي نزلت وصفته قبل ومع رز الزعفران. وصفة جدا رائعة، بل أنا بعتبرها من أطيب أكلات المطبخ الهندي. يعني أغراضها كتيرة لكنها جدا سهلة، وتحضيرها ما بياخد هذا يعني الوقت، بسرعة بتخلص. تعالوا يلا خلينا نشوف إيش مقادير وصفتنا. بحتاج لطبختنا هذه دجاج، كيلو من صدور الدجاج، بندورة، كريمة، زنجبيل، توم، كاجو ني طبعا. إذا مش متوفر فيكم تستبدلوه بلوز، لكن أنا كان موجود عندي فاستخدمته. فلفل إما فريش أو باودر، أنا بحب طعمة الفلفل، لكن إذا عائلتكم ما بتحبه فيكم تستغنوا عنه. لبن، هون بدي أعمل خلطة للدجاج، غسلته وقطعته لقطع مناسبة، نقعته بلبن، حطيت عليه زنجبيل، توم، بهارات، حطيت بابريكا حارة، بابريكا حلوة، حطيت شطة، بهارات دجاج ومسالة وبهارات مسالة، وحطيت خل وملح طبعا. حركت المزيج مع بعض وبتركه بس هيك لياخد نكهة من بعض قبل ما أحط الزبدة وأبدأ أقلي فيه. حطيته تقريبا تركته ساعة. يعني إذا أنت مستعجلة على طبختك حتى ما بفي داعي تستني هالساعة. في مقلاة على النار حطيت الزبدة وحطيت قطع الدجاج وقلبتهم لا يستووا تماما. في طنجرة تانية ركبت الرز، يعني أنا بشتغل على كل الجبهات عندي. حطيت رز مفلفل عادي أبيض. هي الحركة بآخر الرز بوريكم إيش رح أعمل فيه، لكن هو رز أبيض عادي بسمتي. هون خلص خلصوا قطع الدجاج، نشلتهم بنفس الإدام تبع الدجاج. ضفت البصل، ضفت البندورة، ضفت الكاجو وقلبتهم مع بعض. هلأ بضيف الزنجبيل، الثوم، الملح، بهارات المسالة ومعجون البندورة عشان يعطيها اللون الحلو. شوفوا هون الرز عندي استوى ما أحلاه. بس في فنجان قهوة حطيت شوية مورد وبودرة الزعفران والزعفران، حركتهم مع بعض ودرتهم على الرز بس يعطيه لون ويعطيه طعم، يعني طعم بيكون جدا شهي. في الوقت هذا أنا بكون خلصت الصوص للطبخة. يفضل إنك تصفيها، في ناس ما بتصفيها لكن أنا صراحة بحب أصفي. ضربتهم أول إشي على الخلاط وصفيتهم ورجعت حطيتهم على النار، وبس أخذوا غلوة رجعت الدجاج يتقلب مع الصوص. هاي هون الرز خلص خلص عندي. شوفوا ما أحلاه، شوفوا ما أحلاه، بجنن كتير. هذا اللون عندي مبهج كتير، كتير بحبه هذا اللون. هون خلص خلصت الطبخة تقريبا. آخر شي بس بضيف لها ربع كوب كريمة على الوجه. حطيت الكريمة وبعدين صبيته وزينت وجهه بالكزبرة. قدمت طبختي هذه مع خبز النان اللي أنا نزلت وصفته قبل، ومع الرز قبل هالمرة عملته معاكم كمان الرز. الفرق إضافة الزعفران، لأنه هذا يعني وصفة أساسية من المطبخ الهندي. يا ريت تجربوه وتقولوا لي إيش رأيكم فيه، لأنها صراحة هذه طبخة فخمة كتير، كتير فخمة وطيبة. إن شاء الله تعجبكم، وبدنا دعوة هيك حلوة منكم. يعطيكم ألف عافية، مع السلامة.